انت رايح على موضوع وعلى ليله انت مش هتسلك فيها. الزمالك انت واخد راحتك، الزمالك انت نجم النجوم، الزمالك الناس بتقدرك والناس بتحبك. انت اللي عيل ندل، انت اللي عيل خسيس، انت اللي عيل ما عندكش اصل انت وابوك، انت اللي عيل ما صنتش النعمه. العيب مش في الزمالك. انا كده كده عارف ان مصيرك هيبقى زي مصير سابقيك، طارق السعيد واينو ومحمد صديق. فين هم دلوقتي؟ فين هم دلوقتي؟ رصيدك في البنك زاد، لكن انت اتعودت انك انت السبوت عليك وانك انت نجم ايا كان، لان الزمالك ما بيجيبش حد يعني يا رب. وقلتها 50 مره، اداره الزمالك دي لو كانت بتفكر بشكل علمي وشكل صحيح كانت جابت لعيب مكان زيزو. هقول لك حاجه، انت كان عندك فتوح وكنا ماسكين فيه وماسكين فيه بايدينا واسناننا، وجددنا له عقده ب 20 مليون، تمام، وكان هيروح الاهلي قشطه. لما جبت بنتايج اكتشفت ان فتوح ده مقلب. مش يمكن لو كنت جبت مكان زيزو لعيب بيلعب مكانه كنت عرفت ان زيزو مقلب؟ هو كمان مش جايز؟ مش جايز. دلوقتي كلنا بنقول على بنتايج يلعب وفتوح يترمي، صح؟ فتوح يترمي، صح. انت ما اشتغلت الصح. اللي زي زيزو ما ينفعش، ما عندوش مقومات ان هو يبقى نجم الفريق والجرار اللي بيجر الفرقه. لعيب جناح لا يمتلك نصف مهام مركزه، ما بيعرفش يعمل نص مهام مركزه. هنفضل نقولها وافضل اعيد وازيد فيها. والله خسارته الفنيه مكسب. لو احسنت انك توجد البديل، لو احسنت انك تشوف وتكرر وتجيب. يا جدعان قسما بالله الموضوع ما صعب، والله العظيم الموضوع ما صعب، بس الموضوع محتاج ان ما تكونش الايادي كتير. يعني ما لاقيش ميدو في جنب والاستاذ عمرو الجناني في جنب والكابتن حازم امام في جنب. لا انتوا كده كده انا باثق فيكم، انتوا املنا الاخير، اذا كان ميدو ولا الجناني ولا حازم ولا ممدوح عباس. انا عايز اعرف وايه اللي يجبر ممدوح عباس على دفع الفلوس دي كلها؟ ممدوح عباس راجل بيحب النادي، شئنا ابينا اختلفنا، ممدوح عباس راجل بيحب النادي. ممدوح عباس اكتر شخص في تاريخ الزمالك دفع فلوس. ايه اللي يخلي ممدوح عباس يقول لك وعد الحر دين عليه، بوعدكم بصفقتين؟ هل هو مش قد كلامه؟ هل هو مش قد كلامه مثلا؟ لا قد كلامه، قد كلامه، والراجل هيجيب لك فعلا وهيجيب لك اسامي تقيله. ما تستغربش جدا لو الزمالك راح جاب كوتيسا مثلا، القلب يموت عليه ده، يعني الاهلي هيرجع ديانج، هيبقى خامس الاجانب ديانج، مش هجيب حد تاني بعد زيزو في الجناح او الناس الاجانب. عندك محمد علي بن رمضان، عندك كوتيسا، عندك الواد بتاع الجزء، الواد اللي اسمه في عيل في الدوري السعودي اسمه حاجه سليماني، عيب جامد قوي، عقده بيخلص في السعوديه السنه الجايه، السنه دي اخر السنه دي، يعني بيلعب في الرائد يعني بيلعب في مش فاكر. جناح برضه؟ جناح ومهاجم، بس جامد قوي. انت تقدر والله العظيم ثلاثه تقدر تحل كل ده لو انت احسنت اختيار اللعيبه اللي تعمل لك الاضافه. شالويلي كبر، القندوسي اساسي، مكوينه. اه حبيبك ده. بقول لكم ايه، ايوه احنا لازم نعمل حمله، حصل. نكلم صديقنا ميدو ايوه وصديقنا عمرو الجنايني، الاستاذ مدحت العدل، ماشي تمام، والاستاذ جمال العدل، تمام، والاستاذ محمود الجمال، ونكلم كل من ليه صفه في نادي الزمالك. عباس. عايزين تبوه مكوينه، اللعيب نص الملعب بتاع صن داونز عقده بيخلص تاني. عايزين تبوه مكوينه بتاع صن داونز، لعيب نص الملعب. لو جبت مكوينه بكل الصفقات اللي عملها الاهلي بتريزيجيه والواد الثاني صاحب البرو والواد اشرف ابو القهر بتاع المولي والعيال دي كلها، مكوينه بس. تركي هيسبقوا. تركي هو قائمه الاجانب كام؟ ما هو جابوا اجانب كلهم. احنا نشتكي تركي لمحمد بن سلمان، نشتكي تركي لمحمد بن سلمان نقول له ما رضيش ربنا، احنا كده كده اصلا كفرانين، احنا سادين مع الاهلي بالعافيه من غير تركي. ثمنه بكام مكوين؟ عقده خلص. لو عارفين الباك اليمين اللي هو اسمه موداو بتاع صن داونز، عقده خلص هو كمان، نروح نجيبه. ميدو سافر جنوب افريقيا، هو بيحب الاجواء دي، ياخد عدته معاه ويروح ينصب الخيمه هناك، ويجيب لنا الاثنين دول ويجوا، ويروح يجيب كوتيسا اللي الاهلي كان هيموت عليه، ونجيب محمد علي بن رمضان كمان. يلا ودي ونمشي الناس كلها نمشي الاجانب كلهم ونخلي الواد بنتايج. حلوين كده؟ تمام.
والواد صلاح مصدق حلو، نخلي صلاح مصدق وبنتايج ونمشي الباقي كله. يلا، عشان انا تعبت حقيقي. انا حزين على الزمالك. والله حزين على الزمالك، هموت، هتجنن. وكله كوم، وناصر منسي اجمد من ميسي والنيمار دي كوم. هو ناصر منسي، النادي بيولع دول، هو ناصر منسي. النادي ده يا جدعان. والله العظيم 3. والله العظيم 3. مش قرايب حتى. مش عارف، والله ما عارف يا عم اللي بيحصل ده ايه. ايه رايك رضا سليم؟ لا دي مش هجيب رضا سليم، الله يبارك لك يا ديدا. اسكتي، عايزين حد اتقل. هو حلو وكل حاجه بس عايزين حد اتقل. عندهم زغابه قدام، عندهم زغابه. انا قلت القندوسي يجي، نجيب كل اللعيبه باذن الله، نجيب كل اللعيبه. اهم حاجه محمد علي بن رمضان وكوتيسا والقندوسي، 3 دول. مكوينه. مكوينه. سيبكم من كل دول. مكوينه، انا نسيت معلش. مكوينه ده لو حد معاه رقم ميدو يكلمه دلوقتي، يقول له شعبندر بيقول لك عايزين مكوينه بتاع سان داونز او رقم مكوينه. نلم كل اللعيبه. نلم كل اللعيبه عشان الاهلي ما يلاقيش حد يجيبه، فالنادي يقفل. اشتركوا بقى. فالنادي يقفل، يتفاجئوا الصبح يلاقوا امام نايم لهم بالعرض في النادي، واقول لهم بقول لكم انا زهقت منكم، اقول لكم فلوس تدوني، اقول لكم مش عارفه ايه انتوا ما فيش حاجه بتقولوا عليها لا. طب بقول لكم مش هتلعبوا النهارده وهرمي ازاز. هيوصل معاهم لكده والله امام ده في الاخر. مش انتوا مش عاجبني الصراحه بقى، انا هنام بالعرض وارمي عليكم ازاز. هيجي في يوم يعمل لهم كده ومش هنزل حد. عور زيزو، هيجي البرو يجي يحوش، هيروح مديها له اراشولي بالطول ويريحه، يمكن يعدل له وشه شويه. والله العظيم الواد وشه شبه طفايه السجاير، يخرب بيتك. ويا ريت طفايه سجاير، في طفايه سجاير مليانه عقاب وكرتلات وسناطين. البرو الحمد لله خلصت منه، وخلصت من الراجل اللي مش ثدييات اللي اسمه مصطفى زيزو ده. الحمد لله خلصنا منهم، والله مكسب، خسارتهم مكسب. البرو ده انا اصلا والله العظيم لما شفت صور زيزو في السفاره ولقيت معاه البرو تمام، قلت برو ايه اللي يروح امريكا؟ يعني البرو ومحمد الشحاته اخو حسين يروحوا امريكا وترامب هيسمح بكده؟ والله العظيم 3 بجد. هل ترامب هيسمح بكده ان البرو والواد محمد الشخاخ يروحوا امريكا؟ هي هيصه حد يخش امريكا كده؟ والله العظيم بيتهيألي ان موظف السفاره لو دخل عليه ولا داخل في وشه يقول له عايز ايه نرمي يا ابن النرمي، يروح مقابله على طول. العيال اللي زي دي ما تهوبش ناحيه السفاره، العيال دي اصلا بتخش الاستاد غلطه. انا والله امبارح افتكرت حوار ناصر منسي لما بيسالوه في برنامج رامز جلال، بيقولوا له تاخد كام لو زيزو هيجدد ب100؟ قال لهم 50. اخد 50. تخيل ميدو بيقول له يلا عايز طلباتك يا ناصر يلا امضي. يقول له انتوا عارضين عليا كام يا كابتن؟ يقول له بس امضي يلا. يقول له انا عايز 50 مليون. يروح ميدو مناوله كف، يقول له اسف انت قلت كام؟ انا قصدي 5. هيروح ماضي 50 ايه والله العظيم، يروح مناوله كف. امضي انت هتستعبط 50 يالا. اقول له قصدي 5 ويروح ماضي. اصل مش هتمشي بقى خمسينات واربعينات وثلاثينات. انا زهقت حقيقي، والله زهقت. واحد بيقول لي عاوزين محمود مجدي ناشئ المحله. الواد ده اسمه ايه اللي بيقول كده ده؟ بلوك ولا ايه؟ هعمل لك بلوك يالا. لا عديها المره دي. ماشي عشان انت زملكاوي. قال محمود مجدي مين محمود مجدي ده كمان؟ الروش. الروش. محدش يجيب لي سيره فرجاني لان انا بحب فرجاني حب مش طبيعي. تمام، انا بالنسبه لي فرجاني احد الهه كره القدم اللي لعبوا في الزمالك. بالنسبه لي زعلي على الفرجاني ساسي، على رحيل الفرجاني ساسي لن يضاهيه اي لعيب تاني. يعني ما زعلتش على اي لعيب تاني خالص. وامام زعلت عليه قوي بما يرضي الله. امام يوم ما مشي من الزمالك للاحتراف عملت بلوى ومندبه. لكن انا عارف ان امام نفس الكلام برضه. امام دماغه بايظه، غير ان هو برضه بياخد مولي، فما فيش خطر من امام على المدى البعيد. وبن شرقي عنده 31 سنه وبياخد مولي، فبرضه سنه سنتين وهيفكوا. والواد الثاني صاحب البرو هيكتشف ان هو درجن. بس اللي خايف منه ان هو بيرفع اوفرات كويس، ان العيال اللي قدام في الاهلي يعرفوا يترجموا الاوفرات بتاعته. يعني لو الاوفرات بتاعته دي لقيت حد يترجم ويحط، الواد ده هيتنجم. لكن لو ما لقاش حد يترجم ويحط مش هيعرف يعدي واحد لواحد وهيتزنقوا. يعني وجود طارق مهم لان النادي فعلا عايز قائد. النادي الفرقه نفسها عايزه قائد. لو هتجيب طارق هات طارق، بس قبل ما تجيب طارق
تكون عامل فرقه كويسه، محتاج 2 اجنحه سوبر، ومحتاج مهاجم سوبر، ومحتاج لعيب نص ملعب جامد، محتاج حاجه جامده. ايجولا ماشي، يا ريت ايجولا، حلو ايجولا. ايوه كده اشتغلوا معايا، سيبوكم من النكد ومن الهم. ايوه كده قولوا لي اسامي. ايوه وباذن الله انا والله كان نفسي يكون معايا 5 6 لجان اقول لكم على حبه صفقات ونعمل حاله، والناس جمهور الزمالك الهم والقرف اللي هو فيه، لكن ما باليد حيله. انا وحيد صفحتي على 34,000 واحد ولا حاجه زي كده، مهما قلت مش هيصدقوني. بس انا نفسي والله الزمالك يعني، الزمالك لازم يعني ممدوح عباس ادم قال في صفقتين، تاكدوا ان في صفقتين جامدين. ممدوح عباس انا واثق فيه، الماما نون انا واثق فيها قوي. انا فرحت والله بالصفقات، ولسه هتفرحوا باذن الله، ولسه هتفرحوا باذن الله. جمهور الزمالك لم يجد من يحنو عليه. الواد دونجا ده بما يرضي الله مش بس لعيب غبي، لا ده لعيب غبي وثبات انفعالي صفر. كرة قدام الجون المفروض تديها لاي حد تطلعها بره، انت كده ثبات انفعالي صفر. انت لعيب ملط مصمم ان يخش في التحامات ويعمل اندفاع وهو ضعيف، هو بدنيا مش قوي، والله بدنيا مش قوي، ما يستحقش غير ان هو يكون دكه، والله ما يستحق ان هو غير ان هو يكون دكه. لعيب الايام بتثبت ان هو لا يصلح باي شكل من الاساس من الاشكال ان هو يبقى لعيب السته الاساسي في الزمالك. الزمالك يستحق لعيب سته احسن من كده كتير. رايك خسرنا زنبار؟ انا كنت شايف ان لازم الزمالك بعد طعنه جوميز كان لازم الزمالك يجيب مدرس ويجيب مدرب نفس المدرسه بتاعت جوميز، نفس المدرسه، مدرب صغير في السن، نفس عنده طموح، بيشتغل نفسي وفي التجهيز والكلام ده حاجه جامده، وفي نفس الوقت عنده استراتيجيه. اما الراجل بيسيرو ده من الجيل اللي هو عفى عليه الزمن، جيل انطونيو اوليفييرا وباتشيكو والناس اللي عفى عليها الزمن، الناس اللي اخرت البرتغال كرويا 50 سنه. حتى مسيرته مع الاهلي ما كانتش قد كده. الزمالك فعلا جاب مدرس. حبيبي يا حرزاوي، مدرس ايه يالا؟ ده اللي قلت يا عم، مين اللي قال انا مدرس يالا؟ يا ولاد الايه انتوا، يا ولاد الايه، احنا في ايه ولا في ايه؟ النادي بيضيعوا تقولوا مدرس؟ ليكوا عين تضحكوا، ليكوا عين تضحكوا يا ابو عده. المدرس ايه؟ احنا خلصنا بقى يا جدعان. طب ماشي يا جدعان، كفايه عليكم كده تمام، عشان انا تعبت حقيقي. باذن الله بكره نلتقي ونفتح شوال الصفقات من جديد، تمام، ونشوف احنا يعني ايه الايام فيها ايه، الايام اللي جايه فيها ايه. باذن الله خير، باذن الله. هنعمل ايه يعني؟ كده كده احنا زملكاويه، كده كده احنا مكملين، كده كده هنشجع والله لو مين اللي هيلعب. والله انا صعبان على الزمالك يا عم، والله صعبان على الزمالك، والله صعبان على جمهور الزمالك. تماسك وتفائل، تفائل اللي جاي احسن ان شاء الله. بقى ندل يا ابن الندل، يا ندل يا ابن الندل، جبتك من العدم، عملتك من اللا شيء. ابوك في سنه ده كان اقصى طموحاته في السن اللي زي ده يفتح محل بقاله، والله العظيم 3 محل بقاله، ومحدش هيشتري منه برضه، والله ما حد هيشتري منه بعد كل ده. سيبك منك انت لعيب مالط، انت كده كده درجن امين. والواد اللي معاك اللي اسمه البرو ده في حاجه، بصوا هقول لكم، انا مش عايز اقول كده عشان ما يقولوش ان هو بيتبلى عليه، بس في حاجه حصلت في النادي من فتره ما حدش قال عنها، واحنا ما كناش عايزين نخوض فيها، ما كناش عايزين نخوض فيها عشان ايه؟ احتماليه التجديد. لكن انا والله مش هتكسف اقولها لكم. انا احد اعضاء لجنه التخطيط في النادي، تمام، كان جاي يقعد مع عزيزو، يجتمع مع عزيزو بعد التمرين، فيعني ما دور عليه ما لقاهوش، قالوا ده خلص تمرين بس ما مشيش، ما خرجش عربيته بره. اتفاجئ لقاه بيستحمى هو والواد البرو مع بعض، ما كناش عايزين نقول، فاحنا مش عايزين نكمل يعني ايه، في محصنات برضه، يعني ايه برضه ايه، احنا في شبهات، بنترفع في شبهات. طيب احنا برضه مش عايزين نخوض في الموضوع ده، لكن احنا يعني ايه، حبينا نعرف الناس الموضوع كان ماشي ازاي، واللعيب ده دنيته فيها ايه. ما يناسبناش يا جدعان، حتى في صور ما يناسبناش. اقول لكم استحمى هو البرو مع بعض. السلام عليكم. في صور برضه، في بلاوي سود، بس احنا برضه مكتبين على الخمر. يلا اقعدوا بالعافيه.